دي بيجا بعد أول مستوى في تدريبات الحراسة بعد التأهيل، ودي شوية مهارات صاحب بيجا كان طالبها نعلمها لها، والكلبة ما شاء الله اتعلمتها في يوم واحد، وهوري لك دوت في آخر الفيديو. بس قبل ما نبدأ الفيديو ما تنساش تعمل اشتراك في القناة وتعمل لايك وشير للفيديو علشان يوصل للناس العاديين مش المدربين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم في حلقة النهاردة. حلقتنا مميزة قوي. صاحب بيجا هنستناها يجي، هنبتدي نعرض بيجا في الطاعة وهنعرضها في الحراسة على حسب الوقت ما هيسمح معانا. احنا في رمضان، كل سنة وانتم طيبين. مش هطول عليكم أكتر من كده، تعالوا نشوف ايه اللي هيحصل. هوريكم بيجا بمستوى تاني، بيجا في ليفل 2 في التدريبات، يعني في الطاعة وفي الحراسة. يعني المفروض نشوف حاجة متحولة. فهوريكم دلوقتي بيجا بقت في انهي ليفل، وهسيب لكم التعليق انتوا في الكومنتات. قولوا لي التدريب بيجي عاجبكم ولا لا. بصوا هي قاعده عماله بتلحس جزمه بوسه. كان محمد ليه شويه طلبات كده معينه، وخليكم فاكرين ان مش كل الكلاب بتتدرب زي بعضيها، كل كلب على ظروف صاحبه، كل كلب على الحاجه اللي انت بتبقى عايز تهندله عليها. بيجا كلبه انا لو فتحت معاها حراسه هتروح لابعد حته، ممكن تاكل الحديد اللي في الارض قسما بالله. بس انا بحاول اخليها كلبه عاقله شويتين. تعالوا نشوف بيجا. هنا كنت بدأت ابتدي اخلي بيجا تعمل الفولو تريت بس من غير تريت، يعني انا عايزها تبتدي تنفذ الاوامر بس من غير اي مكافآت. فهنبتدي نعرفها بشوية مؤثرات صوتية زي ما انتم شايفين ان احنا معناش تريت معيش تريت، معيش. ومعنى الفولو تريت يعني الكلب يمشي معاك عشان الاكل اللي في ايدك او اللعبة اللي في ايدك، معناها بالحرف تتبع المكافأة. الكلب بيتبعك علشان الاكل مش علشانك، ودوت بيحصل في البدايات ولازم يتفصل بسرعة. وما تخليش حد يقولك اضحك على الكلب واقفل ايدك كأن في ايدك اكل. الكلب مش غبي، اللي بيتعامل مع الكلب غبي هو اللي عنده مشاكل وفاكر نفسه بيعرف يتعامل معاه، وهو لسه ما يعرفش اساسيات الكلب ولا عارف يعني ايه كلب. هو عايزك تركز معايا بيجا بدأت تستجيب ازاي، علشان انا كمان شوية هوريها لك في الحراسة، وفي اخر الفيديو هوريك النتائج. وعلشان تتعامل مع كلبك صح لازم تفهم نسبة ذكائه صح، وتعرف ان الكلب من اذكى ذكي جدا، والكلب بيعرف اذا كان في ايدك حاجة ولا لا. وحتة انك تضحك عليه دوت ده كلام ما بيحصلش، كلب اذكى من اللي فاكره غبي. المهم خلينا مع بيجا. الكلبة بدأت تتأقلم تماما على الشغل من غير تريت. وبص احنا في 5 دقايق خلينا تركيز الكلبة يروح لفين، وسط الكلاب وسط بويكا اللي بيحبها جدا. بص هتعدي من جنبه، انا هأكد عليها الامر. خلاص مفيش بويكا مفيش اي حاجة، تركيز الكلبة كله معايا. ببتدي اخدها بقى في مهارات زي انها تلف مرة في التانية، دي مجرد مهارات وحاجات الكلب بيحبها لو هو حبك. وبعد كده ويبقى شكلها جميل زي ما انت شايف كده. خدناها في وضعيه البوس، او ان هي تبقى في وسط يعني بين رجليا الاتنين. وبعد كده ما بخليش الكلب يزهق، ده في الاول. بوري لك ايد اهي، انا معيش تريت. الكلب يعني لازم تعلقه الاول والاخير يبقى بيك انت، وثقته بيك تبقى لا متناهيه. هو واثق انه في الاول وفي الاخر هياخد اللي هو بيتمناه اكتر. هنا ادينا لها امر سيت وستي، امر داون. هروح جنبها وبعد كده اقول لها هيل. هيل يعني برضو اللي مش عارف يعني ايه هيل، هيل يعني الكلب يمشي بمحاذاة كعب رجلي. معنى الحرف الهيل هي الكعب. بعد كده هنكمل السكيلز دي او المهارات دي، ودي هي اللي كان محمد صاحبها طالبها. لما طولنا مع الكلبة شوية بدأت تقول لي ان انا بتلخبط، قلت لها مفيش الكلام ده صاحبك جاي. قالت لي لا نركز بقى عشان ابقى بتعلمها لوحدي من غير ما هو يقول لي. قلت لها ايوه كده، علشان انت عارفه انت المساعده بتاعتي الشاطره اللي هتساعديه يتعلم معانا. محمد كان عايزها فانا اعملها له عشان هو بيحبها. لو وصلت لحد هنا اوعى تروح في اي حته، علشان انا هشرح لك دلوقتي حالا مع بيجا تفاصيل في الحراسه انت اول مره تسمعها في حياتك. محمد قال لي مش جاي في اليوم الاولاني ده، وجالي تاني يوم اللي هو بدأناه بالحراسة. فتعالى بقى هشرح لك الكلب بيبدأ يهجم بناء على ايه، وهنبدأ نعلم الكلبة دلوقتي ايه. هنعلمها دلوقتي طريقتين، طريقة كسر الحاجز بتاعها وطريقة الأمر إن هي اللي تروح تعض. هشرحهم لك بالتفصيل فما تروحش في حتة، ولو نسيت تعمل لايك اعمل لايك وخليك مركز معايا. هنا هنبدأ مع الكلبة الأول إن المهاجم داخل عليها بالإيد المجردة، وهنا بنعلم الكلبة تتعلم إيه هو مصدر الخطر مهما كان وتحدده علشان تعرف تتعامل معاه، لأن الكلب اللي مش مركز هو كلب بيهوهو على الفاضي. بعد الإيد هندخل عليها الكرباج. ما شاء الله الكلبة بقى تركيزها كويس، بس أنا لسه عايزها تمسك مصدر الكرباج. وخليك فاكر الكلب ما بيتضربش، دي كلها مؤثرات صوتية علشان الكلب يعرف قوة اللي داخل عليه. بدأت تواجه الخطر وتمسك الكرباج من طرفه. هو ده تارجتي ومش هو ده هدفي خالص. انا عايز الكلبة تسبق لما يبقى فيه اداة او سلاح او اداة تدريبية، ان هي تجيب الموضوع من مصدره نفسه. عايزها تسبق ما تستقبلش.
عايزة تسبق. تعالى اوري لك، هنعلمها تسبق ازاي، انها تمسك عصاية الكرباج قبل ما الكرباج حتى يفكر يلمسها زي كده. دي اول نتيجة خدناها، تابع اللي جاي بتركيز عشان تعرف النتيجة النهائية. زي ما انت شايف رياكشنات الكلبة بتتغير ازاي، وابتدت تفهم الخطر ازاي. وهنا بدأنا نعمل خلي الكرباج يعمل اصوات مخيفة بالنسبة لها، وهي بتحاول تمسك برضو مش الاساس، بتحاول تمسك العامل المؤثر. فبدأت اخلي الكرباج اوري لها قوته، واخليه يلمس الليش، واخليه يعمل اصوات جنبها اكتر، وافهمها ان مش هو ده تارجتنا، احنا عايزين نمنع الخطر نفسه. فبدأنا نكافئ لما بدأت تمسك العصاية نفسها بتاعة الكرباج. الموضوع طبعا مع الوقت هيتطور واحدة بواحدة. الكلام ده ممكن يبقى أسلحة كتير جدا بالنسبة لكلاب الحراسات، ماليش دعوة بالكلاب التانية. والموضوع برضو بيختلف من كلب للتاني وعلى حسب تقدم الكلب. مش كل الكلاب هتعرف تعمل نفس الشيء في نفس المدة، بس كله مع التدريب هيعرف يعمله. زي ما احنا شايفين الكلبة ما بقتش مترجطة الخيط بتاع الكرباج، بقت مترجطة الكرباج نفسه، وبعد كده نخليها ترجط الإيد نفسها. والموضوع التدريب الحراسة على مراحل طويلة ومراحل كتيرة. تعالوا دلوقتي نشوفها في العض بقى. ما شاء الله، أول فول بايت الكلبة دخلت فيا دخلة، أنا اللي كنت بعضدها هنا مش المهاجم. الكلبة كانت هتخلع لي دراعي فعلا، يعني هي دخلت بارتداد عكسي. بعد العض على طول جرد، هتاكل ايد اي حد بيقرب، هي مش هتهزر ومش هتسمح لحد. وما شاء الله بيجا بتشوف من كل حتة، يعني هي قاعده محسساك ان هي مش شايفاك، بس لو جدع قرب. هنا هوجو قلق عليا، قلت له يا معلم مفيش حاجه، ده احنا بندربها. قال لي خلاص اوكي. هنا ممنوع اي حد يقرب ولا منها ولا من حاجتها. هندي امر المنع، وهنبتدي بقى قوانين الحدود في العض. لما حد يخترق مكانك عضي بلا تردد، يعني زي كده. وهنبتدي نعمل الموضوع معاها كذا مرة، وبعد كده هننقل الموضوع ان العضة هتبقى بأمر، هي اللي هتروح عليا بأمر من صاحبها عشان تقعد. خليك مركز معايا في اللي جاي. المقصود ان حد يخترق مكانك مش بني ادم عادي، لا، مصدر من مصادر الخطر، حرامي، حد داخل عليكي، حد داخل يأذيكي، ما تتردديش في انك تاكليه. ولو انت شفت حلقة بيجا وهي بتتمشى في الشارع، ممنوع حد يقرب منها اصلا. يلا نبدأ اول خطوة في ان نديها امر ان هي اللي تيجي تعض. قرب، يلا عدي جود كافئ جامد. ودي اسمها عضة على هدف ثابت، مش هدف متحرك بيحفز الكلبة، ودي بتبقى أصعب بكتير. ركز معايا في اللي جاي عشان هي حاجات بسيطة كده الفرق بينها وبين التانية. بص بقى تاني عضة وهي بالأمر، هي اللي هتاخد الأمر أحلى من الأولى بكتير. بص الفول بايت يا معلم. يلا يا بيجا عض. ما شاء الله، الله يبارك له. تفتكر لو خلينا بيجا تعض العضة التالتة بنفس الموضوع هتعمل نفس الاداء ولا الاداء يبقى اعلى؟ تعالوا نشوف انا وانتوا دلوقتي. انا اتفقت مع محمد على السيناريو اللي هنعمله، ويلا هننفذه مع بعض دلوقتي. يلا يا بيجا عضي. ما شاء الله. خلي بالك العضة من فوق غير العضة من تحت، غير العضة من مسافة قليلة. ولما تسحب كلبك اوعى تسحبه بنفس الطريقة دي. حاول تخلي السحبة تخلي الكلب يحب العضة مش يكرهها، بانك تحركه حركة غلط. هنا بقى هنرجع للعض من غير امر، بان الدراع هو اللي هيخترق مكانها، والدراع دوت بالنسبه لها هو مصدر الخطر، او المهاجم، او الشخص المؤذي، او الحرامي، او التيفر. الكلب بيتدرب على ايه؟ كل نوع من انواع الحراسه ليه طريقه مختلفه وليه طريقه فكر للكلب. الحراسه عمرها ما كانت حركات ولا تنطيط ولا ترزيع ولا عنف ولا ضرب للكلب. وخلي بالك الكلب اللي بيتضرب كلب خايب زي اللي بيدربه. هنا هوجو لقى الموضوع فيه عض كتير، جه يطمن. قلت له يا معلم هوجو الدار امان، طب الدراع امان، في اي مشاكل؟ قلت له لا يا باشا ما نستغناش، اتفضل انت. اوريك بقى نتيجه اللي احنا عملناه ده في الحراسه. بص لما باجي ادخل مكانها الكلبه لن تسمح، هبعد وهتاخد امر، هتعض في اي حاجه، يعني في اي وضع. تعالى بقى اوري لك نتيجه الطاعه اللي عملناها معاها قبلها بيوم، او السكيلز او المهارات اللي صاحبها كان عاملها. انا سبت دوت في اخر الفيديو عشان عارف ان مش كل الناس بتكمل لاخر الفيديو، فانت اتفرج وقول لي ايه رايك. زي ما انت شايف الكلبه لما بدات تفهم اللي مطلوب منها بقى ادائها اسرع بكتير وتركيزها اعلى بكتير. وده الاهم في الطاعه، ان الكلب يبقى مركز معاك بطريقه كليه. ومن ضمن اسرار التدريبات المتقدمه ان الكلب يبقى حبك جدا، مستني منك اي كلمه علشان يسمعها. لو خدت بالك من اللي فات، بس انا قصيت من المشهد كتير عشان وقتي ووقتكم.
الكلبة أول لما وقفت أتكلم مع صاحبها هي وقفت في المكان اللي أنا وقفت فيه، مش هتتحرك غير لما أنا أتحرك. قول لي في فرق؟ يعني لو أنت اتفرجت على الحلقة الأخيرة قول لي في الكومنتات، هل في فرق بين بيجا اللي أنا وريتها لك في نفس الحركات دي في أول الفيديو واللي أنت شايفه معايا دلوقتي في آخر الفيديو؟ هل درجة الاستجابة أسرع؟ وهل الكلبة أدائها أفضل ولا لأ؟ تعالوا نكمل بس نوري لصاحبها بقيت اوردرات الطاعة بتاعتها الأساسية بعد ما نوري له المهارات اللي هو كان طالبها دي. بس هي عملت جت يمين وشمال، وهنديها دلوقتي ستوب في ستوب في ستوب. الاستجابة أسرع ما أنا بتكلم، وده بقوله لك أساسه العلاقة، أساسه الحب. الكلب عينيها في عيني ما بتنزلش، وده أهم حاجة في الموضوع. قاعدة مستنية الأمر بفارغ الصبر. أول لما اديتها داون هي داون هتعمل ستي. بعد كده هنعمل دلوقتي امر الاستدعاء من وهي نايمه، وده بيبقى صعب شويتين. والاستدعاء بتاعنا مش الكلب بيجي على وضعيه التركيز المباشر في العين والتواصل البصري، ده انا هشرحه في حلقه. خلي الكلبه قاعده مستنيه او ستي، وهي قاعده مستنيه كده. ما تنساش تعمل اعمل لايك وشير للفيديو، واعمل الاشتراك في القناه وفعل زر الجرس عشان الحلقه اللي جايه تحديدا حلقه قويه قوي هصور فيها كلاب ابطال عالم حقيقيين، وهعمل لك مفاجأة وهتبقى دي مفاجأة العيد ان شاء الله. فما تنساش زي ما قلت لك لازم تفعل زر الجرس. كان النهاردة معانا بيجا وبويكا ومحمد صاحب بيجا واصحابنا اللي منورنا، وانا مدحت الحسيني، والسلام عليكم ورحمة الله.